كل اوراقه اليوم، حقق اليوم اهم وواصل مأمورية كاس. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا مبروك علينا التاهل في مثل هذه المقابلات، المهم هو التاهل. Donc on a fait l'essentiel, on s'est qualifié pour le prochain tour, on est au quart de finale. C'est une qualification qui غادي تعاوننا surtout sur le plan mental. اليوم التاهل هذا ما ياثرش عليك من البطوله، خاصة نعرفوا اليوم وضعية بن في البطولة شويه. لا لا، احنا c'est vrai، احنا on gère match par match. Donc اليوم c'est une autre compétition اللي هي كاس الجمهوريه، احنا نلعبوا الحظوظ تاعنا à fond في المنافسه، ان شاء الله في المقابلة تاع البطولة تكون كلمة واحدة اخرى ان شاء الله. احنا le plus important c'est sauver le club. عندنا مأمورية صعيبة في باقي المقابلات تاع البطوله، ان شاء الله à partir de la semaine prochaine نحضروا المقابلات تاع البطوله. ان شاء الله، شكرا. لكن الفعالية كانت من جانب شوية الفرصة وحده تخدمنا شوية. خرج خرج. شوية الاقصاء هذا ماشي. ما كانش من. فكر في الهدف الاساسي في الفريق اللي هو لعب ورق الصعود. اظن اليوم فريق تحديدا كمن يجري برهن باللي عنده فريق ما يستاهلش اللاعبين في المستقبل واصلوا بنفس العزيمة في البطولة. شوية تليفون. الجمهورية حنا دينا مباراة مليحة، كنا بالك خير عليهم في المباراة، وشنو هو الكاس حبتهم هما، نتمنوا لهم التوفيق، وحنا ان شاء الله رانا مبازيين على ال championnat، وان شاء الله نحققوا الصعود ان شاء الله. شوف بلي قاعدين تحققوا الصعود السنة. ان شاء الله، ان شاء الله. لانه يعني عديد المرات كنت جيت تطلع وما. ان شاء الله العام عامنا العام هذا ان شاء الله. واش كان ينقص اليوم جيجل لتحقيق تاهل؟ خصنا هدف، كان يخصنا but، ما حبتناش. مهاجم صريح. لا لا، à côté لي. كلمة انصار المتنقلين اليوم. ونشكروا الانصار هادو اللي راهم ديما في ظهورنا، وين نروحوا يديباسيو معنا وهما راس مالنا ان شاء الله، وان شاء الله نفرحوهم في اخر الموسم ان شاء الله. ان شاء الله. الاسم الكامل؟ غطو الطارق. Bien sûr، كي تكون toujours qualifié في la coupe، toujours تعطيك دعم معنوي باش تلعب les matchs championnat à fond. الحمد لله حنا تاهلنا اليوم ان شاء الله، ومازال باقينا les matchs في البطولة اللي نبدو les matchs très علينا، ان شاء الله نكونوا واجدين نحققوا الباقي ان شاء الله. هدف. الله يحفظك.